زكريا صاحبي. زكريا prank دايريه له. المهم اخوتي باللي مو جداتو ماش مسكينه. والمهم بقاو معنا وهذا الشيء اللي غيقول لكم شنو كاين. famille j'espère كاملين تكونوا بخير. واخا غبرت على اليوتيوب انا رجعت عاوتاني مع خويا مع خويا زكريا. اليوم prank زكريا ان شاء الله غادي نخرجوها منه. اللي ما عمرو شاف زكريا كيبكي اليوم غادي يبكي، اليوم غادي يشوف زكريا كيبكي. غادي نقولوا له باللي جداتك مات ونحرقوا لكم المراحل. خليكم مع ال prank. اخوتي دابا غنصونوا على زكريا. اليوم ما تبر عليه، اليوم غيكبتها اليوم. شوف ندو ال solde في الاولى غنصونو عليه في الثاني. ندير ال solde في الاولى. زيد قرب لنا صاحبي. وزكريا فينك اصاحبي؟ انا جاي. ما اشو دابا بغيتك اصاحبي. عتق اصاحبي اجي عندها اصاحبي. واش كاين شي لعبه؟ صافي اجي اصاحبي، صافي اجي، صافي اجي اخويا زكريا صافي. تعطل علينا زكريا يا صاحبي. ما كان فين؟ ما شنو هو؟ ما صاحبي ما شنو كنمشي؟ ما شنو؟ لا ما مشيت. علاش شنو كاين؟ هضر صاحبي شنو كاين؟ ما تشداش كزكريا. لا صاحبي واش انت تقول لي vrai ولا تضحك معايا؟ تهضر معاك زكريا صاحبي شداش كبازت اصاحبي. لا صاحبي هضر معايا ونعطيك. تهضر معاك اصاحبي واش غنكذب عليك؟ لا هي ما تبقاش تقول لي الهضرة صاحبي. لا صاحبي لا باي. زكريا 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 ما تحكم علاش زكريا صاحبي. زكريا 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 يا صاحبي، يا صاحبي ما صافي صاحبي، لا صاحبي صافي زكريا صافي صاحبي انت ما انت راجل يا صاحبي. راجل زكريا صاحبي. يا ربي ترحمه. صافي زكريا صافي قطع الناس. صاحبي راه ما عارفين نتوما صاحبي عزيز عليا بزاف اصاحبي راه كبرت معاهم. صافي اخويا زكريا صبرش اخوتي راه ما صافي انا راه هضرت مع خالتي هي قالت لي صافي شي شوية وجيب زكريا. انا ما عيطونيش نيشان صافي علموني انا واش يخلعوك اصاحبي. صافي زكريا ما كاين والو اصاحبي، والو صافي دابا صافي صافي الله يرحمها الله معاها الله يرحمها. لا تبقى تبكي شحال هكا. الله يرحمك اخويا، انا عارفك. صعيبة. اشرب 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 اصاحبي ومسح وجهك اصاحبي. غسل وجهك هو براسك صافي معاك اصاحبي انت راجل صافي. يلا يلا تعرف عزيز عليا يا صاحبي. الكاميرا هاي الله لا حشومه عليكم بالله والله لا حشومه عليكم. صافي يلا نعم الكاميرا فين بلاصتي؟ والله الا خوتي زكريا راه خرجناها معاه اليوم، خرجناها منه قلنا له جداتك ماتت وعرفتي شنو والله. كم زكريا غايبكي اليوم، كم زكريا غايبكي ولا ما بكى ولا ما بكاش. درتوها بالرجوله باش قلنا لك الوالدة ديالك ماشي باش حسيت. ضروري اخويا راه عزيز عليك. باش تتقتي هي باش بكيت انا. اشكم بجوجكم صافي بديتو تبكيو صافي. راه مول الفكرة واش شنو المهم اخوتي prank زوين، نتمنى الحباب ديالنا يدخلوا يتابوناو. المهم اخوتي انا غنخلي لكم انستغرام ديالي زكريا الشينوي. خوتي نخلي لكم انستغرام زكريا بلا ما عطيك كلشي يدخل عندهم. الشينوي تا هو انستغرام ديالو غتلقاوه هنايا وديالي هنايا. زكريا مرحبا بكم، مرحبا بكم كاملين. اي فكرة بغيتو قولوها لنا في comment. والله هضره بغيت انا دابا انا هضره ما بغيتش نهضر. يلا اخوتي شكرا لكم، peace لكم. تلموش لكم.